الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس تنتصران. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون؟ فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم. ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. وأنت خير الراحمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سنفرغ لكم أيها الثقلان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون بسلطان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإن تولوا فإنما هم في شقاق فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. إن عبادي ليس لك عليهم سلطان وكفى بربك وكيلا. أم يقولون نحن جميع منتصر سيهزم الجمع ويولون الدبر بل الساعة موعدهم والساعة أدهى وأمر. تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق. فبأي حديث بعد الله وآياته يؤمنون؟ ويل لكل أفاك أثيم يسمع آيات الله تتلى عليه ثم يصر مستكبرا كأن لم يسمعها
فبشره بعذاب أليم. وإذا سمعوا ما أنزل إلى الرسول ترى أعينهم تفيض من الدمع مما عرفوا من الحق يقولون ربنا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم. ألا تعلوا علي وأتوني مسلمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الرحيم. حتى إذا قال رب ارجعون حتى إذا جاء أحدكم الموت قال رب ارجعون لعلي أعمل صالحا فيما تركت كلا إنها كلمة هو قائلها ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون. فإذا نفخ في الصور فلا أنساب بينهم يومئذ ولا يتساءلون. فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون. ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم في جهنم خالدون تلفح وجوههم النار وهم فيها كالحون. ألم تكن آياتي تتلى عليكم فكنتم بها تكذبون قالوا ربنا غلبت علينا شقوتنا قوما ضالين ربنا أخرجنا منها فإن عدنا فإنا ظالمون قال اخسئوا فيها ولا تكلمون. اللهم لا تجعلنا من الخاسئين. فيها ولا تكلمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولو ترى إذ يتوفى الذين كفروا الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم
ولو ترى إذ يتوفى الذين الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم وذوقوا عذاب الحريق. إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم. لا إله إلا الله. اللهم إنا نعوذ بك من النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين كفروا بآياتنا سوف نصليهم نارا كلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا العذاب. إن الله كان عزيزا حكيما. إن الله كان عزيزا حكيما. إن الله كان عزيزا حكيما. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويوم يحشرهم جميعا يا معشر الجن أكثرتم من الإنس وقال من الإنس ربنا استمتع بعضنا ببعض وبلغنا أجلنا الذي أجلت لنا قال النار مثواكم خالدين فيها إلا ما شاء الله إن ربك حكيم عليم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وكذلك نولي بعض الظالمين بما كانوا يكسبون. يا معشر الجن يأتكم رسل ألم يأتكم رسل منكم يقصون عليكم آياتي وينذرونكم لقاء يومكم هذا قالوا شهدنا على أنفسنا وغرتهم الحياة الدنيا وشهدوا على أنفسهم أنهم كانوا كافرين ذلك أن لم يكن ربك مهلك غافلون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. दाएं हाथ सर पे रखें सब इंशाअल्लाह. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله والله سميع عليم. والله ذو فضل عظيم واتبعوا رضوان الله والله ذو فضل عظيم. इधर अंदर आके बैठो शाबाश. इधर आओ. अऊज़ु बिल्लाह पढ़ो. अऊज़ु बिल्लाह पढ़ के आओ. इधर पढ़ो. इसको पकड़ के लाएं. कोई उठ के पकड़ के ले आओ ना. इन्नमा ज़ालिकुम अश-शैतानु युख़व्विफ़ु फला तख़ाफ़ूहुम वख़ाफ़ून इन कुंतुम मुअमिनीन. अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम. وقال لهم نبيهم إن آياتك أن يأتيكم سكينة من ربكم وبقية مما ترك آل موسى وآل هارون تحمله الملائكة إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم أنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وأنزل جنودا لم تروها وعذب الذين كفروا وذلك جزاء الكافرين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة فعلم ما في قلوبهم فأنزل السكينة عليهم فأثابهم فتحا قريبا. إذ جعل الذين كفروا في قلوبهم الحمية حمية الجاهلية فأنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وألزمهم كلمة التقوى أحق بها وأهلها وكان الله بكل شيء عليما. الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله وتطمئن قلوبهم بذكر ألا بذكر الله تطمئن القلوب. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. دعاء كليهات وتعيسر إن شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. اللهم لك وجله. اللهم لك الحمد يا من توحدت بالملكوت والجبروت. اللهم اغفر وارحم وأنت أرحم الراحمين. اللهم اغفر وارحم وأنت أرحم الراحمين. ونشي بعض منك إن شاء الله. اللهم اغفر وارحم وأنت أرحم الراحمين. اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اقض حاجاتنا وحاجات المسلمين. اللهم ارحم أموات المسلمين. اللهم ارحم أمواتنا وأموات المسلمين. اللهم ارحم أمي وأبي يا رب العالمين. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. اللهم ادخله الجنة الفردوس. اللهم ارحم أحوالنا ولا تنظر إلى سوء أعمالنا. اللهم ارحم أحوالنا ولا تنظر إلى سوء أعمالنا. اللهم ارحم أمواتنا وأموات المسلمين. اللهم اغفر لجميع أموات المسلمين. اللهم اغفر لجميع أموات المسلمين. اللهم اغفر وارحم وأنت أرحم الراحمين. اللهم ارحمها يا رب العالمين. اللهم ارحمها يا رب العالمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين
واجعلنا للمتقين إماما، واجعلنا للمتقين إماما. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اقض حاجاتنا وحاجات المسلمين، اللهم اقض حاجاتنا وحاجات المسلمين. بسم الله يبطل كل السحر المأكول، بسم الله يبطل كل السحر المدفون، بسم الله يبطل كل السحر الأرحام، بسم الله يبطل كل السحر المشموم، بسم الله يبطل كل السحر بسم الله قابر. اللهم عليك بأعدائهم أجمعين، اللهم عليك من تسلطوا بالسحر على عبادك عددا، واقتلهم بددا، ولا تغادر منهم أحدا، ولا تغادر منهم أحدا يا رب العالمين. اللهم اشف عبدك وأمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا وارحمنا يا أكرم الأكرمين، يا أكرم الأكرمين. اللهم إنا نعوذ برضاك من سخطك، وبمعافاتك من عقوبتك، وبك منك لا نحصي ثناء عليك يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الشفاء، اللهم إنا نسألك الشفاء، اللهم إنا نسألك المغفرة، اللهم إنا نسألك المغفرة، اللهم إنا نسألك الرحمة. اللهم ارحم أحوالنا، اللهم ارحم أجسادنا، اللهم ارحم على قلوبنا وأذهاننا يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الشفاء، ونسألك الرحمة، ونسألك المغفرة، ونسألك المغفرة، ونسألك الجنة، ونسألك الجنة، ونسألك الجنة يا رب العالمين، وما قرب إليها من قول أو عمل يا أكرم الأكرمين. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل. اللهم إنا نسألك الحياة التوحيد، اللهم إنا نسألك الحياة الإيمان، اللهم إنا نسألك الحياة القرآن. اللهم نور قلوبنا من القرآن، اللهم نور قلوبنا من الإيمان، اللهم نور أجسادنا، اللهم نور قلوبنا وأذهاننا وصدورنا من القرآن الكريم، من القرآن الكريم. اللهم أحينا مسلمين وتوفنا مسلمين، وألحقنا بالصالحين والشهداء والصالحين والنبيين وأولياء الصالحين يا أرحم الراحمين. اللهم أحينا مسلمين وتوفنا مسلمين، وتوفنا مسلمين، وألحقنا بالصالحين غير خزايا ولا مفتونين يا أكرم الأكرمين. اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنسانا. اللهم من أحييته منا فأحيي على الإسلام، ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان. اللهم أحينا على الإسلام وتوفنا على الإسلام، وتوفنا على الإسلام يا أرحم الراحمين يا أكرم الأكرمين. اللهم اغفر لجميع أموات المسلمين، لجميع أموات المسلمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا كبير وصغير. اللهم اغفر لنا ذنوبنا، اللهم اغفر لنا ذنوبنا، اللهم اغفر لنا ذنوبنا. اللهم إنا نعوذ بك من الشرك والذلة، اللهم إنا نعوذ بك من أرذل العمر، اللهم إنا نعوذ بك من أرذل العمر يا رحمن. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. ظهور إن شاء الله بإذن الله تعالى إن شاء الله.